اخويا صوب لي شي طبيسيل ديال الحوت وشي طبيسيل ديال الفريت وشي طبيسيل ديال الحمص، او تهلا فيا اخويا، انا راه client ديالك. مرحبا اخويا، انا اللي قال لك غير تحت بحالك، انا دابا نصوب لك. صافي اخويا، الله يرحم الوالدين. اشوف طبسيل ديال الحوت وطبسيل الفريت وطبسيل ديال الحمص هو الحار. صافي اخويا، نصوب لك حتى الحار، غير تحت. اخويا صوب لي شي طبسيل ديال الحوت وطبسيل ديال الفريت وشي طبسيل ديال الحمص. اخويا شي تحمقني، راه قلنا لك غير تحت، انا غادي نصوب لك، مالك اصاحبي؟ وغي اسمح لي اخويا، الله يرحم لك الوالدين، انا مريض بالزهايمر راني كنسى. او ماشي مشكل اخويا، غير سير تحت بحالك، انا نجيب لخويا داكشي اللي بغا. ونمشي نرتاح اخويا، وما تنسى لياش الحار، الله يرحم الوالدين. لا كون هاني اخويا، الرجل خويا الحار. وكرامة هادي، عرفتي اش غندير؟ وغادي نعرقها وغنتبول عليه وندير راسي كنسى. بسم الله، الحمد لله، والله المعين المعلم، وراني روحت شوية. اش من روحتي شوية؟ واجي خلصني يا صاحبي، مالك شتك غادي؟ افاش غنخلصك المعلم؟ الله يهدي. خلصني بالحوت اللي عطيتك والحمص والفريت اللي كليتها يا صاحبي، مالك؟ لا لا المعلم، انا ما كليت ما والو، انا كنت غير مرتاح تما كنتسنى الطوبيس، الطوبيس هو جا، انا غادي في حالاتي. ايوا شكون اللي كلا داك الشيء اللي كنت حاط لك؟ الله اعلم، قلب اسيدي على شكون اللي كلا لك هذاك الشيء، انا كنت غير قاعد تم. لا حول ولا قوة الا بالله، هادو هما مساكن اللي دايزه فيهم الاجر في سبيل الله. وغاسير اخويا بالصحة والراحة. بالصحة والراحة؟ علاش بالصحة والراحة؟ على البعاد، الله يهديك.